فيديو تيتو يا صباح الخير. انا تيتو يا لابسين كيف كيف امليز ايتون امليزه مسكينه يا مليزه. ما تهضريش ديري سلي لي بيستاز. قولي ما تهضريش. واش بك طيبك من نيتها؟ ها اقسم بالله غير كنت دايرة لكم. راك تحل اريد. ها قول اريد داك هذه اللي يمنع فيها. اقسم بالله غير كنت دايرة لكم. حق ربي غير كنت دايرة لكم. ونيتك واش علاه ندير لكم؟ ما على بالي. شوفي انت نيتك. انا ما على باليش، مانيش عارف. صح بقيت معاك البارح فين؟ معليش. لا تكوبا التليفون. لا خليته يمشي تليفون. ولا غتكوبا الصباح ما لقيتش l'appel تكوبات. اقسم بالله. بصح علاه درتي الكود؟ ما فهمتش علاه درتيه. وانا نهضر معاك sérieux روزا دوكا كي عندك انا نقصر باينة بلي نتقلق، تعرفيني كي نتقلق. انا والله ماني نضحك. ديري فيديو ولا ديري لا، راني نسقسي فيك sérieux انايا والله ماني نقصر. ها عندك شي صوالح؟ واش عندك؟ عندك شي صوالح ولا غير sérieux؟ عندك شي صوالح؟ ها علاه درتي الكود؟ طيب ما حبيتش تسكت على الكود. معليش علاه درتيه؟ ما درتش الكود. ها ملي ماكش تاوعي l'appel تاع الصباح هم داخلين. اي ما كنتش دايرة ال code. code كيف ما كنتش دايرة؟ راني شفتهم كيف ما كنتش دايرة، شفتهم باللي les messages تاوعي les appels الصباح. معليش دوكا خرجتني هكا باش دير السينما. ما درت السينما. شوفي انت كيف درتي الكود، شوفي نيت. لا طني يدك الاخرى ما حبيتش نحلف بهذه. اقسم بالله والله شتي واش قلت لك من قبيل غير من قلبي صح زعفت. اقسم بالله العلي العظيم صح زعفت. معليش تعرفيني نقول لك حاجة، نعرفك موسوس. تعرفيني كي ندير حاجة في راسي انا كنت غير عليا نحب. معليش بس انا منين ذاك نحب. معليش تعرفيني كي ندير حاجة في راسي توسوس. انا ما لا راهي في راسك. نحبك خلاص يجحفيش. علاه تخلوني نوسوس راجل؟ علاه كاع نتوما قلتوا لي ديروها كاع.